كلنا معرضين ان احنا في اي ليلة من الليالي يحصل لنا شخير، بنسميه الشخير العارض او المؤقت، وده له اسباب فسيولوجية او له اسباب تفسره، ما بتقلقناش احنا كدكاترة. الشخير العارض او المؤقت ده ممكن يحصل لاي حد لما يبقى فيه اجهاد. مع الاجهاد العضلات بتاع جسمي اثناء النوم بتسترخي جدا، وانا مجرى التنفس بتاعي مفتوح عشان في عضلات ماسكاه. اثناء النوم العضلات دي المفروض ان هي بتسترخي شويه، لكنها ما زالت سامحه ان مجرى التنفس يدخل هواء للجسم. لما بيبقى في اجهاد شديد العضلات دي بتسترخي قوي، وبالتالي مجرى التنفس بيضيق اكتر من اللازم، فممكن في الليله دي اشخر. كذلك لو انا مثلا عندي مشكله عارضه، زي مثلا عندي برد او حساسيه في الانف. مع البرد والحساسيه الاغشيه المبطنه للانف بتتورم وبتعمل ضيق في مجرى التنفس فتسبب الشخير. ممكن كمان الشخير يحدث اثناء الحمل. هرمونات الحمل بتخلي الدم يتدفق اكتر للجزء العلوي من الجهاز التنفسي اثناء النوم، ويعمل تورم اكتر للاغشيه المبطنه لمجرى التنفس، وبالتالي طبيعي ان ستات كتير اثناء الحمل يبقوا بيشخروا. ممكن كمان يحدث الشخير بسبب دواء، ان انا اخد حاجات تزود استرخاء العضلات اثناء النوم زي باسطات العضلات. كذلك لو في تدخين او كحوليات في الفتره اللي قبل النوم على طول، كل دي اسباب بتؤدي الى ان انا اشخر. بنسميه شخير ثانوي او شخير له سبب ومؤقت، وبزوال السبب بيختفي. النهاردة هنتكلم عن نوع تاني من الشخير، هو الشخير المزمن. الشخير المزمن ده ممكن يبقى مشكلة اجتماعية وممكن يبقى مشكلة صحية. المشكلة الاجتماعية لو هو صوت مضايق اللي حوالين المريض، لكن هو نفسه مبيحصلوش حاجة. انما المشكلة الصحية لو الشخير ده يصحبه نقص في الاكسجين، يبقى التشخيص بتاعي اختناق في التنفس اثناء النوم. طيب، اختناق التنفس اثناء النوم مشكلته ان نقص الاكسجين ممكن يتعب بعد كده القلب، المخ، يتعب اي عضو من اعضاء الجسم. وانا لما بدور على مريض واتاكد هو عنده اختناق ولا لا وعالجه، بيبقى الهدف ان انا امنع مضاعفات نقص الاكسجين اثناء النوم. النهارده هكلمكم عن 4 مؤشرات تخليك تشك ان الشخير اللي عندك ده ما هو الشخير بسيط، ولكنه شخير مع نقص في الاكسجين او اختناق في التنفس اثناء النوم، وبالتالي لازم الدكتور يتدخل عشان نمنع المضاعفات. ال4 مؤشرات دول يجمعهم كلمة ستوب باللغة الإنجليزية STOP. هم 4 حروف ل4 مؤشرات يدلوا إن المريض الشخير بتاعه مش شخير بسيط، لا ده شخير مع نقص في الأكسجين. أول مؤشر هو السنورينج، حرف الإس اللي هو الشخير. مش أي شخير يخليني أشك إن المريض ده عنده اختناق في التنفس أثناء النوم، لكن الشخير لازم يكون بصوت عالي لدرجة ان الشخير ممكن يبقى مسموع بره الأوضة لو الأوضة بابها مقفول. يعني المريض نايم في الأوضة والباب مقفول عليه، اللي قاعد بره الأوضة يبقى سامع صوت الشخير، أو جوه الأوضة لو احنا 2 بنتكلم وهو بيشخر جنبنا صوته يبقى أعلى مننا، معناها ان الشخير مزعج. وده دليل ان الضيق شديد، لان كل ما مجرى التنفس ضيق كل ما زاد صوت الشخير. بس طبعا مش قاعدة، في بعض الناس صوت شخيرهم عالي جدا ومع ذلك الاكسجين بتاعهم كويس وما عندهمش اختناق في التنفس اثناء النوم. كمان من المعايير اللي انا في العيادة بتأكد منها ان المريض شخيره عالي، لما بسأل المدام انت ما زلتي بتنامي معاه في نفس الأوضة ولا سبتي الأوضة؟ يعني لو الزوجة اشتكت ان هي شخيره عالي جدا لدرجة ان هي بتضطر تسيب الأوضة وتروح تنام في حتة تانية، ده دليل ان الشخير عالي جدا، وفي الغالب هيبقى عنده اختناق في التنفس أثناء النوم. تاني مؤشر اللي هو حرف التي، تايردنس أو التعب. المريض ده بيصحى تاني يوم الصبح حاسس ان هو مشبعش نوم، ودايما يبقى عنده ميل لان هو ينام. المريض ده بالليل اثناء فترة الشخير بيبقى نومه متقطع، معظمه نوم خفيف، النوم العميق قليل، وبالتالي بيصحى تاني يوم حاسس انه مشبعش نوم. وبالنهار لما الدنيا تهدى حواليه
دايما بيحس ان هو يميل للنوم، وفي ناس بتنام فعلا. بسأله هل انت بالنهار مثلا لو انت قاعد في اجتماع بتسمع بس، اثناء الاجتماع ممكن تنام؟ لو انت بيغلبك النوم اثناء الاجتماع، ده دليل ان عندك نوم نهاري زائد، وده ممكن يبقى احد الاعراض ان عندك نقص في الاكسجين وانت نايم. ممكن اساله ان انت وانت سايق ووقفت في الاشاره والاشاره حمراء، الكام ثانيه او كام دقيقه اللي انت منتظر فيهم ان الاشاره تفتح ممكن تنام غصب عنك؟ كل دي اشارات ان المريض ممكن النوم يغلبه، او انه عنده نوم نهاري زائد، يدل ان هو ده احد المؤشرات ان عنده اختناق في التنفس اثناء النوم. ثالث مؤشر هو حرف الاو، observed apnea. يعني في حد قال لك ان انت وانت نايم احيانا بتقطع النفس؟ اللي بيحصل ان المريض لما بينام يبدأ مجرى التنفس يضيق تدريجيا، ولما الهواء يعدي فيه يبدأ يحصل صوت الشخير، وكل ما الضيق يزيد كل ما صوت الشخير يعلى، لحد ما الضيق يوصل لنقطة ان مجرى التنفس قفل تماما. ساعة ما يقفل تماما خلاص ما بقاش فيه هواء بيعدي، فالشخير بيختفي. فاللي جنب المريض ياخد باله ان كان فيه شخير، تنه يعلى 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 وفجأة قطع، والمريض قعد كام ثانية كده ما بياخدش نفس. في الكام ثانية دول الأكسجين في الدم بيقل، فالمخ بياخد باله إن الأكسجين قل. في هذه اللحظة بيروح مصحي المريض، يديله إشارة ويدي إشارة لعضلات التنفس عشان المريض ياخد نفس. فنلاقي بعد النفس ما كان قاطع المريض فجأة يشهق ويبدأ ياخد النفس تاني. المريض ممكن ما يصحاش، يعني ما يحسش بقطعة النفس والشهقة دي، وممكن يحس بيها مرة أو 2 أو 3 طول الليل، على الرغم إنها ممكن تكون بتتكرر أثناء الليل عشرات المرات. آخر مؤشر هو حرف البي اللي هو elevated blood pressure. يعني العيان ده يا إما عنده ضغط يا إما أحيانا ضغطه بيعلى. يعني المريض معروف ان هو مريض ضغط وضغطه بيعلى، او احيانا هو مريض عادي بس احيانا لما بيقيس الضغط يلاقيه معدي 140/90. وعشان اشخص ان عنده ضغط لازم يكون يقيس الضغط 3 مرات في اوقات مختلفة، ويكون هادي مش متوتر، والاقي الضغط اعلى من 140/90. ويهمني 90 اكتر من 140، لان انا لو اتعصبت او اتنرفزت ضغطي من فوق اللي هو البسط ممكن يزيد، ممكن يبقى 170 ساعة الانفعال. لكن المقام اللي هو 90 ده ما بيزيدش إلا لما يبقى فيه أنا مشرف فعلا أو داخل على فعلا أن أنا أصاب بضغط الدم أو ارتفاع في ضغط الدم. فالأربع مؤشرات دول لو جمعناهم هو سنورك، واحد بيشخر بصوت عالي جدا بالنهار، تعبان ومش مركز وعايز ينام أو بينام فعلا على نفسه. وكمان في الناس بتقول له ان انت ساعات نفسك ممكن يقف وانت نايم، وهو احيانا ضغطه بيعلى او هو مريض ضغط. طيب هل لازم ال4 مؤشرات يبقوا موجودين عشان اشخص ان العيان ده عنده شخير مع نقص في الاكسجين او عنده اختناق في التنفس؟ لا. لو المريض ده عنده مؤشرين 2 فاكتر، يعني مؤشرين او 3 أو 4، ده دليل ان هو بنسبة 90% عنده اختناق في التنفس اثناء النوم. انما لو مفيش اي من ال4 مؤشرات دول او في مؤشر واحد بس، ده مش دليل ان هو عنده، يعني في الغالب مش عنده اختناق في التنفس اثناء النوم. ويبقى ان في النهاية الفيصل عشان اقدر اميز الشخير بتاعك ده اختناق في التنفس اثناء النوم ومع نقص في الاكسجين وهو فعلا خطر على حياتك ولا لا، ان انا اعمل دراسة النوم، ان انا اقيس لك الاكسجين وانت نايم. نقص الاكسجين اثناء النوم اثناء دراسة النوم هو ده الفيصل اللي بيقول لي المريض ده عنده اختناق في التنفس اثناء النوم ولا لا. رب الفيديو يكون مفيد، اقابلكم قريبا ان شاء الله في فيديو جديد، والسلام عليكم.